اللهم إن هذين المسجين قدامنا عبداك وابن عبديك وابن أمتيك نزلا بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منهما إلا خيرا وأنت أعلم بهما منا. اللهم إن كانا محسنين فزد في إحسانهما وإن كانا مسيئين فتجاوز عنهما واغفر لهما. اللهم إنهما وإنا لا نجد من دونك ملتحدا فاغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر المظلومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الله أكبر. رحم الله من قرأ الفاتحة مع الصلوات. همکنون وداع با پیکر شهید پرچمدار مقاومت شهید اسماعیل هنیه. امروز شهید اسماعیل هنیه و همراهش مهمان شهدای مقاومت به ویژه حاج قاسم سلیمانی عزیز و ابو مهدی المهندس هستند. فریاد برمی آوریم مرگ بر اسرائیل.